سلام سلام حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بصحة وسعادة ونعمه يا رب. وانتم تشوفوا في هذه la vidéo تاع اليوم. قبل ما نبدا حبيباتي، حبيت نشكر كاع اللي شرفوا لي في هذه القناة ومرحبا بكم كاع يديك، واللي التحقوا معايا من جديد، الف الف مرحبا بكم. اما المشتركات الوفيات العزاز عليا، نقول لكم نحبكم ونموت عليكم. ولا راهي تشوف في هذه la vidéo تاع اليوم، ما عندي ما نقول لك غير مرحبا بك وشرفينا وسهينا بالطله تاعك. ربي يزهي ياماتكم وياماتنا ان شاء الله. وما تنساوش الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صحة عيدكم يا الشابات، صحة عيدكم يا الزينات. وش راكم؟ كيفاش جوزتوا العيد؟ يا درا خبروني في les commentaires كيفاش، surtout الناس تاع الغربة. ما كان لا عيد لا زوج في البلاد، ما شاء الله شفنا الاحوال. سمحوا لي على التاخير، على بالي la vidéo تاع هذه تاع العيد البنات بصح راهي retard والله. كانت علاش ما درتهاش؟ ما عنديش الوقت يا البنات، كيما شفتوا لا غالب التربية وكاع et cetera et cetera. وهذه هي بعد ما ومن بعد هذا وين اليوم عندي الوقت، والله بالسيف راني ندير في المونتاج. انا les vidéos البنات عندي، بصح المونتاج مازال ما درتهمش parce que يشد شوية الوقت، c'est pour ça. وهذاك الوقت ما من داك كاين ومن داك ما كاينش. كي تكون هكا شوية نخطف في هذاك الوقت شوية باش ندير فيه المونتاج. كما شفتوا نوض الصباح، وجدت القهوة تاعي، شربنا القهوة الله الله مع المسيو والدراري. bon الدراري ما كلاوش الكاطو، كاين اللي يشرب بالكاكاو، كاين اللي شرب الحليب وحده. وانا البنات الكاطو ما درتوش، هذا جبته من الجزائر، من Alger كي رحت la dernière fois، جبته غير من ال congélateur. هذه هي العرايش، و العرايش باللوز، بقلاوه ثانيك باللوز، كاع باللوز والجوز والمخبز. هذه هي. وهنايا كان ولدي قال لك عطاني انا نعمر الماء، ايا ودار لي حاله. معليش، قلت له معليش، اليوم العيد ما نقولوا والو. بعد ما كملت القهوة كملنا قصرنا، هضرنا مع الدراري شوية على العيد على الاخر وهكا ومنا ومنا، ايا وفحفحت الدنيا تاعي. هضرنا شوية في التليفون مع العائلة مع la famille كاع، هضرنا معاهم وقلنا لهم كاع صحة عيدكم. بعد ما كملنا التليفون والشغل تاع الدار رجعنا للفطور bien sûr. هنايا المسيو شرط عليا، قال لي ما ديريليش طعام بالمرقه، ديري لي تزميت. ايا درت له تزميت يباون بالفول. هادو الفول تاع الاخر تاع congelé، جبتهم congelé. من قال لي ديري لنا تاع الفول، ايا جبتهم congelé. هنا مين داك ما تصيبيش، كي تروحي لل marché انتي وزهرك، لا تلقاي الفول nature ولا لا لا. صافي كمين داك انا من نهار اللي جيت النمسا، ça fait presque 9، ما لقيتش كاع. لقيتهم une fois، وقيله une fois في حياتي لقيتهم. هذا ما كان début هذيك كي تروحي لل marché انتي وزهرك، لا تلقايهم ولا لا لا. هذه هي. بعد ما فورت، درت انا عندي deux couscoussières، وحده درتها للطعام، وحده فورت فيها، وحده صغيرة وحده الكبيرة. الكبيرة درت فيها طعام والصغيرة درت فيها الفول والجلبانه. هنايا بعد ما فورت لي الفول والجلبانه، bien sûr غسلتهم بالماء ودرت لهم الملح. بعد ما تفور لي واحد 5 دقائق، la vapeur هذيك طلعت، زدت لها مغرفه تاع السكر، نص ملعقة كبيرة ديري لها باش تروح لك هذيك الزفاره تاع ال congélation. voilà. بعد ما كملت البنات، حنايا السنة ما ذبحناش. d'habitude كل عام نهار اللي جيت هنايا، à part الايام تاع الكورونا ما ذبحناش. ما كل يوم كل عام نذبحوا، هذه الخطرة ما ذبحناش. والله يا البنات ما كاش الوقت، انا خدامه والمسيو خدام هنا، لازم ت inscrire ولازم تروحي حتى الفيرما واحد زوج سوايع وكاع. مع العيد طاحنا بالحد، ما ديناش congé ولا. ايا معليش، ان شاء الله العام الجاي، مازال ايامات، ربي يطول في عمرنا وفي عمركم ان شاء الله. بعد ما فورت الطعام التفويره الاولى، قبل ما نفورها التفويره الاولى غسلت الطعام تاعي ودرت له الملح ودرت له الزيت بعد ما نشف لي bien sûr، ودرته يفور. بعد ما فار نجيب لي غير ال fouet madame باش ما تحرقيش يديك، ديريه غير بال fouet وديري له الماء. بعد ما ينشف هذاك الماء عاودي فورية. انا نفور deux fois pas plus، ما نبغيش trois fois، يخرج لك ما شاء الله. ومن بعد شوفوا l'astuce البنات، هنايا درت هذيك de côté هكا باش كل واحد يشوف la texture كيفاش يحب تزميت قفالاكي كيفاش يحبوا. كاين اللي يحبوا بزاف فيه طعام، كاين اللي ما يحبوش. كيما انا ما نحبش فيها بزاف طعام، نحب الخضروات اكثر من الطعام. نرجعوا للحم تاعنا. هنا البنات درت لكم كيفاش ديري on dirait راكي درتي الفحم في الدار، شويتي اللحم تاعك بالفحم وهو راهو في الكوشة ودرتو كيما هكا. هنا جبت un bloc تاع الفحم ودرته، ديري فيه حاجة باش ما يتوسخلكش كاعيتك، ديري في الالومنيوم. جيبي chalumeau ولا عندك الغاز، واسع على الغاز، وجيبي ملعقة كبيرة تاع الزيت وفرغي عليه ودخليه directement. هذه غير درتها لكم باش تشوفوا كيفاش l'astuce. ديريها directement في ال four وتقعد لك هذيك الريحة ما شاء الله، on dirait درتي الشوا في الدار، ماشي هكا des astuces كيما هكا ما شاء الله يخرج لك هذيك الريحة ما شاء الله. بعد ما كملت من الفحم هذاك درتو في الكوشة، خليته un bon moment le temps اللي وجد طابله وقاعدتك، وهذيك الريحة تبقبق داخل الكوشة. كي تحلي ال four تقولي قلت لك درتي الفحم في الكوشة، درتي عفوا درتي طيبتي اللحم فوق الفحم voilà. بعد ما كملت وهذيك ثقفه مقفول تزميت bien sûr، كي تخرج لك بنينه وشابه كثري لها زيت الزيتون. يا ما نحكي لكش على هذيك البنه كي تكثري لها زيت الزيتون. انا نبغي كي نكثر لها زيت الزيتون. شهيتكم في الجنة البنات، ولي يتوحموا سمحوا لي. هذه هي voilà les entrecôtes مع البيفتيك، هذا واش درنا. والبن bien sûr كي تكون تزميت bien sûr مع البيفتيك وشوية dessert، وهذاك البصل الطويل ما لازمش نستغناو عنه. وهذا للدراري ما يحبوش بالفول، ما يحبوش الفول. هذه مريم قالت لي ماما وريهم المشتركات تاوعك باش يشوفوها، هبلتني هي والقطه تاعها، قالت لي ثاني وري لهم القطة، وري لهم القطة تاعي. وين راهي تقول لكم صحة عيدكم. قالت لك زيدي عاودي على رسمه les cœurs ومنها وتعطيهم لك comme des cadeaux زعما. هذه هي. وهذه عطاها لادم في l'école، عطاو لهم بليك على عيدكم صحة عيدكم. وهذه هي كتبوها بالسربيش لا بال turkish والعربية. voilà البنات كيما شفتوا هذه هي الاجواء تاعنا هنا في النمسا. وما تنساوليش البنات جمجمولي و un bon commentaire اللي شباب كيما نتوما، اللي يحفزني واللي يشجعني باش نتواصل معاكم. ونشكركم وحده وحده على les bons commentaires اللي شابين اللي خليتهم لي la dernière fois. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.